هاي شنو الفقرة؟ فقرة حيوانات. حلو، لعبتي. هل هذا الحيوان إيه. مفترس؟ لا، شكله cute. هل هذا الحيوان اللي عندي يعيش بالصحراء، بالغابات؟ لا. هل هذا الحيوان لا. يعيش بس على كيفك من تقول حيوان. قرد؟ يشبههم، لا، مو قرد. عدله على الكاميرا. تمام. عدل هذا الحيوان على الكاميرا، خلى العالم تشوف هذا الحيوان. Yeah. هل هذا الحيوان اللي عندي قلنا عنده ذيل؟ ايه. اكو حيوان ما عنده ذيل؟ شو السؤال هذا؟ اكو، ايه. صدق؟ هل هذا الحيوان هو دب؟ بس كان تغلط، إيه، ها، دب. ايه. لا، راح اساعدك، ضعيف هذا الحيوان. مخرجنا انه ينطبخ. هل هذا انت ماكله قبل؟ لا والله ما ادري، يعني ما ادري. اذا شلون تطبخ وانت ما ماكله؟ انت تاكل لحوم؟ ايه. هل هذا الحيوان خنزير؟ بس هذا حيوان حلو. اي، cute. Cute. تليفونك يمكن ديدق. لا، خليه صامت. اي والله، خير بيها من دنيا جايفه اللي خلتني اتعرف عليكم. الله يطيح حظكم وحظ المشان وياكم وحظ عشرتكم وحظ الزاد والملح، مو يقولون زاد وملح، الزاد والملح اللي يجي من عندكم.